قطتي صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل ذيلها طويل، شعرها جميل ذيلها طويل، لعبها يسلي وهي كظلي، عندها المهارة كي تصيد فارة. قطتي صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل ذيلها طويل، شعرها جميل ذيلها طويل، لعبها يسلي وهي كظلي، عندها المهارة كي تصيد فارة. قطتي صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل ذيلها طويل، شعرها جميل ذيلها طويل، لعبها يسلي وهي كظلي، عندها المهارة كي تصيد فارة. قطتي صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل ذيلها طويل، شعرها جميل ذيلها طويل، لعبها يسلي وهي كظلي، عندها المهارة كي تصيد فارة. قطتي صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل ذيلها طويل، شعرها جميل ذيلها طويل، لعبها يسلي وهي كظلي، عندها المهارة كي تصيد فارة. قطتي صغيرة واسمها نميرة، شعرها جميل ذيلها